ما تعرفنا، اجا شوف عيشتنا من اللي بدت عشرتنا solidaires jusqu'à la معناتها كل شيء ممكن. تجربة الصفاقسي كابتن، تجربة قصيرة مشيت لهم في اخر الموسم، معناتها قبل يمكن 5 وسنة. على كل تحصلنا على المرتبة الثانية، لأن المرتبة الأولى خلاص بعدت عن الناس الكل، خليتهم يشاركوا في ال Champions League الأفريقية بطبيعة الحال. ولا وصلنا لعبنا سوبر مع الترجي في تونس، مع كل أسف انهزمنا في بضربة الجزاء. معناتها الضربة الأخيرة كنا نسجلوها كنا نفوزوا احنا، مع كل أسف ما صارش هذا. بعدين انتهى الموسم، معناتها حبيت نكمل معاه، ما صارش هذا لأنه فما مشاكل مادية كبيرة في النادي الصفاقسي، واللي طلبته أنا وانسحبت يعني سبب واحد كل يعرفوه: إذا اللاعبين ما يخلصوش، ما خذيتش مع فلوس، إذا اللاعبين ما يخلصوش أنا ما نكملش معكم، لأنهم عندهم فترة طويلة ما خلصوش في الرواتب نتاعهم. ما صارش هذا، فهمت؟ لا، انسحبت لا أكثر ولا أقل، لأني ما عنديش عقد معناتها رسمي ولا ما.